السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معكم أخوكم أيمن من قناة IT Geek، واليوم جينا نشوفوا كيفاش نبيرسوناليزيو les modèles تاعنا، يعني كيفاش نبدلو فيهم، parce que المرة اللي فاتت كان عندنا غير le titre و la description. Donc كيما راكم تشوفوا معايا اخواتي اخواني اخواتي، حطيت هنايا nouveau field اسمه added و nouveau field اسمه image. Donc هاد l'image هي راح تكون image field، وهاد ال added راح يكون date field، و par défaut راهو رايح يكون la date اللي تاجوتا فيها la base de données. يعني une fois لو كان يتاجوتا على 10 راح تكون 10، راح يتاجوتا على 11 راح تكون 11، يتاجوتا على 12 تكون 12. Donc مور ما كملنا كلش، درنا ال make migrations ودرنا migrate. على فكره لازم لكم تاني تستاليو واحد ال module هكا pip install Pillow باش يولي يمشي لكم هاد ال image field، sinon تخرج لكم erreur، mais en tout cas يقول لكم بلي لازم تنستاليو Pillow. حاجه deuxième اللي درتها هي ال str. هاد ال str هادية حاب يقول كي تخرج هنايا le modèle تاعك، دوك نوري لكم. Toujours يروتورني لي هنايا le titre تاعو. شوفوا par exemple دوك لو كان كومونتي هاد la ligne تولي تخرج لي post object. دوك au lieu تولي تخرج لي post object 1 2 3 4 5 6، ما نقدرش نعرف واش من post اني لازمني نموديفيه. Donc لازمني هنايا juste نديفينيرو la méthode toString هي str اللي رايحه تروتورني لي le titre self point title. Self هادي حاب يقول this في ال Java ولا في C# ولا sais pas انايا، mais في ال Python self حاب يقول this. نعاودو نوليو دوكا نكملو كيفاش انا رايحين نبيرسوناليزيو هاد l'interface باش تولي par exemple تافيشي لي ال added هنايا ومن بعد le titre تاعو ومن بعد la description ومن بعد l'image. Donc كيفاش نديروها؟ نجيو قلنا في هاد la classe تاع post admin au lieu نديرو pass ما نديرو والو، نكتبو بك هكا list display، يعني انت كي في ال list display هاي كيفاش تطافيشا. نقولوا له بلي added هي الاولانيه ومن بعد موراها title. Donc هكا نعاودو ناكتياليزيو juste la page تاعنا. غلط، درت un point-virgule au lieu les virgules. نعاودو ناكتياليزيو la page تاعنا، نشوفو بلي added هاي ليك في اوغست 2020، le titre هو learn Django. Donc كي نحبو نزيدو description، لو كان نحبو نزيدوها مور title نديرو description وموراها نجيبو l'image. Donc هادي هي خاوتي، راكو شفتو معايا كيفاش نبيرسوناليزيو الموديل تاعنا، كيفاش نحبو ناجوتيو، كيفاش نحبو نسيبريميو، وكل شيء ندار ب make migrations. N'importe حاجه تحب تموديفيها هنايا في الموديل، لو كان تحب تخرب فيها هادوما تبدلهم، يعني تحب تزيد حاجه ولا تنقص حاجه ولا تموديفي حاجه في هادوما، لازم لك toujours دير make migrations. لازم ما عندناش py make migrations وموراها دير migrate باش تابليكا la base de données. هذه هي خاوتي، j'espère تكون فاتكم هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.